علاش بغى يحبس الشراب على 40 يوم؟ زعما باش ما يبقاش فيه الخمر. واحد الانسان بغى يتوب لله، واحد الانسان بغى يتوب لله. سمعوا الاخوان هذا الفيديو مزيان وبارطاجيو، الله يجازيكم بخير. ملي بغى يتوب لله، تاب لله، نقولوا له ما دير حتى حاجه، ما تصلي، ما تصوم، ما دير حتى حاجه، تتكمل 40 يوم. ولا خدوا ربي لعنده، اش غنقولوا له؟ الله يجازيكم بخير، هذا الهضرة راه خاويه. 40، شنو هي 40 يوم؟ وربي كيقول: فاما من تاب واصلح من بعد ظلمه فان الله يتوب عليه. كنتمنى الاخوان بارطاجيو. بزاف ديال الناس غالطين، بزاف ديال الناس غير كيسمعوا شي حاجة كيطبقوها. الله يهدي ما خلق وصافي. وربي قال: واني لغفار لمن تاب وامن وعمل صالحا ثم اهتدى. اذا تاب لله ورجع لله، ولا بغى غير 40 يوم، وملي يفوت رمضان يعاود يرجع؟ الله يرضي عليكم، هذه المسائل راه لا اساس لها من الصحه. ديال 40 يوم، اش من 40 يوم؟ توب الى الله، رجع لربي. ما كاين لا 40 لا 60 لا 90 لا 710. والله يجعلنا وياكم من الفائزين. الله يفيقنا بعيبنا، نستعدوا لرمضان، متفق انا وياك، نتوبوا لله، نتصالحوا مع ربي. كنشوفوا الصحابة في عهد رسول الله اش كانوا كيقولوا 6 شهور قبل ما يوصل رمضان: اللهم يا رب بلغنا رمضان. علاش كيطلبوا بلغنا رمضان؟ باش يفوزوا بالاعمال ديال الخير اللي كان في رمضان. ربما يفوزوا بديك ليلة القدر ويفوزوا ب 83 سنة و4 شهور، ملي قال ربي: ليلة القدر خير من 1000 شهر. والله يبلغنا رمضان وحنا بصحة وبعافيه وتيبين الله، ونرجو منه المغفرة والهناء والرخاء. اما قضية 40 يوم ولا 90 يوم لا اساس لها من الصحه. ما كاينش لا 40. علاش؟ تبت لله، صافي، تبت لله. واش هو داير العدة ديال 4 شهور و10 ايام؟ مرا مات لها الزوج ديالها، حماق. والله تعالى اعلى واعلم. كنتمنى.